السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على المدرب منتخب السعودية هيرفي رونار الذي قال منتخب كرواتيا أحد المرشحين للفوز بكأس العالم. يرى مدرب منتخب السعودية هيرفي رونار أن مواجهة كرواتيا وديا ستكون اختبارا جيدا للاعبيه قبل انطلاقة كأس العالم قطر 2022 والتي تقام في الفترة الممتدة من 20 نوفمبر الحالي إلى 18 دجنبر المقبل، وتجرى ودية السعودية ضد كرواتيا غدا الأربعاء في 1 بتوقيت غرينتش على أرضية الملعب الأمير فيصل بن فهد في الرياض. وتحدث الفرنسي في مؤتمر صحفي قائلا: اللعب أمام كرواتيا خيار جيد قبل كأس العالم، إنه منتخب رائع ويشرف عليه مدرب جيد. منتخب كرواتيا أحد المرشحين للفوز بالمونديال، وهو وصيف بطل النسخة الماضية. وأكمل حديثا قائلا: سنخوض مباراة قوية جدا أمام خصم يعيش حالات من الاستقرار منذ عام 2017.